تعالوا معنا اليوم شباب بدنا نسوي ذرة على الفحم، بس هو بدون فحم، على الغاز يعني مشوية. المهم كنا اليوم قاعدين هيك، الولاد جننوا سماي بدهم ياكلوا اشي، قلت لهم يا شباب ما عندي غير ذرة. مسكنا الذريات، طلعناهم، جبنا شوية زبدة ذوبناها، مسكنا هاي الشغلة اللي حقها $15، ما بنعرف ليش، يعني عادي كتير كان نمسك اي اشي بنحطه. تمرق الزبدة فيها، تلفها، تخلي الزبدة توصل بكل قطعة ذرة موجودة، ما بتخلي ولا وحدة من شر هالزبدة. بعدين بترش شوية ملح، بتلفهم، ترش الملح كمان مرة. إذا ما بدك الملح مش مشكلة، في ناس بحبوا يحطوا بابريكا عليه، نص الحبات الذرة حطينا عليها بابريكا والتاني ما حطينا، شوف شوي شوي مشان هيك تشوف ما أحلاه. طبعا مرتي ما عجبها إنه وسخت الدنيا. بتروح على الشواية، الجريل أنا بحب أحطهم كلياتهم فوق وبخليه على نار عالية، بس لأنه فوق ما بنحرقوا طوالي والنار ما بتوصلهم. كل فترة برد بلفهم شوية مشان يتحمروا بشكل متساوي على كل الجهات. طبعا هون انحرقت ايدي حرق، مع اني جايب اطول لقاط هذا في العالم، بس كمان برضو لاحظت انه على الشمال عم بنشوي اقل من اليمين، فبدلتهم. عم بتشوف هون عم بلعب لعبة تترس. بعدين بتطفيه، بتطلعهم وحدة وحدة من الشواية، بتحطهم بصحن، صحن تاني بحب احكي لكم. صرنا مستعملين صحنين. بترجع بالزبدة اذا بتحب، طبعا انا بحب احط الزبدة كمان مرة، بحسه بصير هيك فيه طعم ازكى. بتزت عليهم نفس الزبدة، وبعدين نفس الموضوع بالملحات، بتملحهم. لفه، شوف ماسكاه يا زلمة، تاكل اصابعك من وراه. حتى حماتي حكت لي انه هاي اسكى ذرة تاكلها بحياتها، بس للاسف حماي ما حكى لي نفس الاشي، فما بعرف. يب ممتاز، يلا صحتين يا شباب.